اش واقع بلا زواق. تحية للصحافة بلا زواق. هاي مايا معكم في الموسم. قول لنا شي كلمة على الحضور ديالك في هذا مول المعزه. انت عودتينا على الفراجه ديالك كما كان في الخياطة. هادشي ديال الموسم حتى هي وسمعت البارود وقالت لك ديني الموسم باغا نتبورد. باغا تبورد، باغا تشم الريحة ديال البارود. تحية لفانكات. كيف جاك الموسم؟ والله حتى مزيان، اجواء منظمة زوينة. والله الا الحمد لله توحشنا هادشي هذا، عام ما بقيناش. من الموسم ديال الخياطة. من الموسم الخياطة ديال هذا الموسم ديال سيدي قاسم. سيدي داوود. سيدي داوود. ولا واحد سيدي قاسم. تابع جماعة الساحل. الا قلنا لك بيعنا هذا المعزه. والله غادي نعطيه مليار. وعلاش؟ علاش؟ راه هادي راه هي هادي نعطيك بنتي. ندى قال لك بغى يشري المعزه. نبيعها ليه؟ ها؟ ما يبيعهاش. خليه يبيعها لينا، خليه يبيعها لينا. ما هي البيع ما هي الشراء. اشوف وتصور. عمر شي واحد قال لك بيع ليا. هو منهم عادات. ما بعتيش ليه. معايا 5000 درهم. 5000 درهم. 5000 درهم. قلت لهم لا ماشي نبيع والو. لأنه كتيبة ديالك، كتيبة ديالك. ديالي. هذه هي العشرة ديالي. ما كتبات معاك في الفراش؟ لا. في البيت. ها؟ عندها بلاصة خاصة. خويا لما هذه والله ما نكذب لك عشرنا احسن. تبارك الله.